بهالحياة وبعلاقاتنا مع الناس بنلاحظ نوعين من البشر. نوع بيخترع الأعذار بينكشها نكش حتى يبعد عنك، ونوع بيخترع الوهم حتى يبقى معك. نوع بيهديك الحب والاهتمام بدون ما تهديه ولا شيء، يعني هيك لله بيحبك وبيحب لك الخير حتى لو أسأت له. ونوع بيعطيك الألم والوجع والقسوة والهجر والصد والجحود بعد ما تعطيه كل شيء، حبك وعمرك ووقتك واهتمامك ومالك ومتابعتك وأهم تفاصيل حياتك. المشكلة وين؟ المشكلة إنه للأسف أحيانا كثير الناس بتدور على الصنف الثاني وتنسى الأول، لأنه طبيعة البشر ما يفهمها إلا اللي خلقها. تصبحوا على خير.